Complet. اه الباز. على الباص غلقنا عليه الباب انا وياك. اوه هذيك واعرة. اي mais ال kill هذيك هي زوج قتلوه، زوج les imposteurs قتلوه، تحاماو فيه. يما على الباص ميت. ودي انا وكنت برا بصح وقتلوني لداخل. بصح تهضروا عليا. اي عندي question صغيرة، عندي question صغيرة. Vos questions، vos questions. اي اي شغل السؤال صعب يراودني. وليد مش كنت في l'administration كي تسيني الاكسجين؟ لا لا كنت في ال cargo. Non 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 ما كانش في l'administration. في ال cargo، في الكارغو. كنت انا تما وكان ما على باليش بلي كانوا معايا زوج خلاف. كنت في الكارغو. ايه امين معايا. ايه ما كانش معنا وليد. كانش معنا، كانش معنا وليد، وكي كنا طالعين خلينا طيب هابط واسماعيل تاني طفي في الفوداني. ما تفوتيش اسماعيل. ما ندير skip. tous نفسها جبت لي وليد الاكسجين لقيته. عاودي انا جيت من تحت، انا جيت، انا كنت في اسمع، انا اللي كنت في الكارغو. مال هذا القاتل لو كان مع اسماعيل يدور. بصح ما كانش اللي مات ولا شاكم تفوتي، ما فهمتش كيف فوتيتو انايا. انا سينياليت ما فهمت والو، واش زوج والده؟ شنو فوتيتو؟ زوج والده؟ لا لا انا ما كنتش كاع، شوف انا كاع ما رحتش كي تقول لي انت. شتك deux fois، انت شتك deux fois، ما فهمتش كيف بديك la vitesse لحقت ال côté الزوج. لا لا انا كنت تحت، انا هنا ما نوري لك وين كنت، انا كنت هنا. C'est bon، c'est bon. الرب العالي، يا الرب العالي. What the fuck، روبليكس، روبليكس ما جاش. طيب what the fuck، الرب العالي. والله لا قبضني يا جماعة، والله لا قبضني. اسمع طيب، طيب خلينا نهضروا، خلينا نهضروا. الرب اسمع، اقوى قتله في Among Us. خلي على بالك باللي جاء امين حدايا وقاعد يتمشى معايا، ومن بعد رحت نحوص لقى جثة امين. امين هذا ما جاش في الكافيتيريا، امين كان معايا في الكافيتيريا كسيناليتي. امين هذاك مش امين، هذاك القاتل. صبر صاحبي، انا عزيز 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 عزيز، خلينا نهضروا باش نفهموا. درك انايا خليت عزيز في ال admin. ايوا بوس قال لي كان في الكافيتيريا. ال électricien جا فايت بحدايا امين ومشى. أيوة. وراح وبالك ضرب طلع في ال admin، شاف امين. ايوا الا تلاقيت معاه ومن بعد راح للكافيتيريا. OK صاي كملت الطيب. ايوا ودرك امين كي رحت لل électricien لقيت جثة امين مقتوله. تسمى انا القاتل. انا مصدقك، انا مصدقك. شوف مع الجماعة. طيب شوف انا راني نهضر معاك بدك تكثر لينا اللعب. شكون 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 اسمع البوس لفت عليك هذاك امين. انا معايا في الكافيتيريا كسيناليت. انا معاك، انا معاك في الكافيتيريا. وين اناك معاك؟ هو راك ميتة امين، اني لاقي جثتك مذبوحة. عند البخاري في ال électricité. اصبر لي دقيقة. مات في ال électricité اللي قتلوه. انا كنت في l'administrateur كنت نشوف زوج، سو اسماعيل خاطئ، كفو اسمو خاطئ. شكون اللي كان معاه؟ شكون اللي كان في l'administrateur كي كنت انا قبيل؟ انا شفتوش في l'électricité كي هبطت لقيت الباب مقفول، باين باللي قتلو تما. طلعت نحوس من فوق، بان نحوس انا قلت بالك يخرج من sécurité ولا من عرفتها بلي امينه وميت في l'électricité. طلعت من فوق بان نحوس ما لقيت حتى واحد، لقيت واحد اسماعيل. يسموها مسك، خلوني نهضر شوية. باللي اسماعيل هذاك وتحول. هضر شوف انت اش بغيت تقول لينا تالي. اول حاجة باغي نكونفيرميها، اول حاجة من بداية ال game كاع كونفيرميت باللي امين ال boss والفاس، واه هادو ثلاثة clair ياك، فهمني. من بعد لقيت توسوست للطيب هكا، جيت لاحقة كان في ال admin، دخل وقف في نص ال game، قعدت انايا نعاسه كيما هاك، دخل علينا اسماعيل يطلع علينا وقعد ماشي موسوس، والفاس ثاني قاعد يطلع علينا كيما هاك. ايا من بعد تما كي شافني بلي تحلبت له الطيب بغا يقتلني، ما قدرش، كان اسماعيل تما. ايا من بعد خرج وفعل فعلته. هذه هي. شكون قتلو؟ مانيش انا. اصبر، شكون بغا يديروا ال point باش نحيولو؟ شكون قتلو؟ شو رب لك شكون ورث الامين ديالك، شكون ورث المتهم الفاز؟ طيب هو اللي فيه. اصبر خلينا الوقت في الجثة كان واقف حدي انسان مكتوب فوق راسو امين ولابس هذا ال Roblox، zéro تفكير في راسو هذايا. ال Roblox ما تخممش، ما تخممش. Roblox خلينا منه، راه راقد ال boss. انا كي جيت ماشي من جهة الكارغو دوك نفهمك، نتلاقى مع امين صباح الخير السلام عليكم كي راك داير، اني مازال في ال admin، خلي عزيز راه فيها، كان عند الكارطه قاعد واقف تما. ايوه وقلت كان واقف، من بعد امين هذا طلع نيشان راح للكافيتيريا، انا كي شفت طلع للكافيتيريا قلت نروح نشوف، كان عندي mission، راه عندي mission في l'électricité، دروك راه عندي mission في l'électricité. كي رحت l'électricité لقى جثة امين، اني نقول هذاك امين اللي فات علينا اللي بدل الشخصية هو القاتل. شكون هو؟ يعني الا راه يقول ال boss باللي جاه امين تما، انا نضمن بالك عزيز ما راهش قاتل، لاني كنت ندير mission تاع الكارطه وكان حدايا. بصح اللي شفتو تاع الكارطه طيب هو ال mission تاع الكارطه. فوتو يعني skip، يعني فوتيت عليك ما فوتش. فوتو شكون؟ طيب ويقسم على اربعة. طيب شكون معليش شكون القاتل؟ ال boss شكون؟ خف شكون؟ طيب Roblox. لا Roblox ندير حتى mission. اي c'est bon خر. اسمع ال Roblox صدقني عندك مخ حابس صح؟ لا ولا غير صح حابس. دار الجثة دار مع امين وما ماشي هو. الطيب هو اللي سينالي. كيف القاتل لابس امين والطيب والجاني ميت؟ باين باللي الطيب. non وليد. انا جبني حي راسي ذاك شغل اللي خلط لي فلحت قبل. ما سمعتكش امين. مانيش انا القاتل. امين واش قلت؟ وانا كنت باغي نقول لك بلي اسماعيل هو اللي يكون وليد. والله ما يطول السيدان الفاضي. قول امين والله ما سمعتك واش قلت قبيلة، كيف قلت لي؟ السنة يكملوا ال game. راني درت الواحد protect ما يقدرش يموت، عطيته التعويذه. لا ما يقدرش يقتله. باش بليك مديرين طبيب مليحة. واه راني دايرين médecin، واش بيك صاحبي؟ مليحة. ارشيتات ال médecin. Mais frère c'est quoi ça؟ bordel والله. What the fuck? What the fuck? ما تقدرش يدير لا préservatif. ما تقدرش الواحد. عزيز. امي فوت لي mission، فوت لي mission. ما قدرتش نعرف فوق الفاضي. فوت لي mission اللي كاين تفوز نفوز. وليد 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 وليد، السلام عليكم وليد. نصبح نتبع فيك خويا، انسان لابس ال boss ويدور باسمي. وليد وليد. شكون؟ انت كنت كان قبيل كان معاك امين واد خلاف. ماشي انا. قبيل كنت كان معاك امين واد خلاف والطيب اللي signalé. اسمع الطيب والفاز واسماعيل، مستحيل انهم هذو يتحولوا لي. انت قبيل كي قلت هكذاك انا كنت نقول لك يا وليد يا روبلكس واد فين في زوج. عيب عليك الباص، عيب عليك. انا انا protecté فيك. روبلكس انت غير هايشه روبلكس. انا حنا قبيلة ندير في الكارطه. الروبلكس انت كيف انت الطيب الكروازه معايا وراح signalé الجثة تاعي انا باللي ميت، وقال لك وكي signalé ها قال لك ال boss امينه ومعايا دوكا كي signalé ت direct. signalé خاطئ. انا نحكم هذه القاعدة. كون كنت ما سمعتهاش. كيفاش ما سمعتها؟ احنا من الصباح نقولوا لك فات عليك امين، انا نقول لك فات بحداك امين، انا فات بحدايا وليد، فات بحدايا بشخصية امين. امين في امين راح حسبتها فات بحداك، تقول عليه فات بحداك، فاهمني؟ ودي خاطيك. صح، علاش تبدا فيها طيب؟ انا علاش تبدا فيه؟ انا ما سبيتش فيك. قلت لي what the fuck عزيز direct من الاول. واه.